ضيف الصباح لنهار اليوم السيد مصطفى رحماني، مدير عام مؤسسة إينوف بلوس. مرحبا بكم سي رحماني. بارك الله على فيكم تلبية هذه على الدعوة. الاستضافة. بارك الله فيك. قبل البداية في النقاش سي مصطفى رحماني، يا ريت لو نعرف بمؤسسة إينوف بلوس. إينوف بلوس هي مؤسسة خاصة. Bon, Constitution, c'est les statuts du SARL, officiellement parlant. تهتم بمرافقة الاستشارة أولا، ومرافقة ومتابعة فتح المؤسسات المتوسطة أو المبدعة أو الستارت اب أو المقاولات بصفة عامة، كما تقوم باستشارات أيضا مع المؤسسات الموجودة في السوق فيما يخص الاتصالات، فيما يخص التكوين المتخصص، فيما يخص أيضا التطوير الداخلي والخارجي، développement interne et externe des PME PMI à travers les outils et les mécanismes de management, marketing et bien sûr l'installation dans le marché. نعتبروها حاضنة انكوباتور؟ Non, pas ليس تماما, c'est pas exactement parce que عندها plusieurs codes d'activité. C'est une société privée, عندها plusieurs codes. عندها l'événementiel, عندها la communication, عندها la formation, عندها aussi l'accompagnement dans l'investissement pour les créateurs d'entreprises comme pour les entreprises. On peut pas جيد. أنتم تحضرون لملتقى عالمي لتصنيع التكنولوجيا، لكم أن تعطونا أكثر تفاصيل حول هذا الملتقى. نعم، ما يخص الملتقى العالمي للتصنيع العلمي والتكنولوجي، هذه الطبعة الثانية أولا. الصيغة كانت الملتقى الدولي للتصنيع العلمي والتكنولوجي، وبعد دراسة وتفكير بدلنا التسمية ورديناه ملتقى عالمي للتصنيع العلمي والتكنولوجي، وإن كان نفس التسمية تصب في نفس الهدف. الملتقى العالمي للتصنيع العلمي والتكنولوجي من التسمية التصنيع العلمي والتكنولوجي بمعنى دمج البحث العلمي في خارطة المؤسسات الاقتصادية أو العلمية أو المهنية الموجودة ديجا في السوق، وفتح المؤسسات المبدعة الحقيقية على أساس البحوث العلمية التطبيقية، الاختراعات في جميع القطاعات الحيوية أيضا، والعصاميات الاقتصادية المهنية العلمية. بمعنى هدف الملتقى العالمي هو، وهذا الريغروبمون أنا دايريناه، لماذا هذا الاتصالات ولماذا هذا الخبراء الدوليين وهذا العلماء وهذا المخترعين وهذا أصحاب المشاريع وهذه المؤسسات الاقتصادية وهذه الأجهزة الحكومية وهذا الخبراء، يعني القضية تهم كل هذا اقتصاد بلد، تهم كل الناس. نريد من خلال هذا الملتقى أن نوصل المفهوم الأساسي والجوهري والميداني خاصة في التنمية الاقتصادية. نريد أن نبعث برسالة أساسها هو دمج البحث العلمي في الاستراتيجية الحكومية أولا في كامل البرامج التي عندها علاقة مع فتح المؤسسات أو تطوير المؤسسات أو تحضير المنتوج الجزائري أو تطوير المنتوج الجزائري وولوج الأسواق الخارجية. ثانيا نريد أن نعيد للجامعة بمراكزها مراكز البحث العلمي فيها أو الخارج الجامعة ومخابر البحث قيمتها، لما الطالب الجامعي أو الباحث العلمي أو الأستاذ على كل حال في الجامعة الجزائرية يرى مثل هذا الملتقى العالمي للتصنيع العلمي والتكنولوجي، والهدف اللي درناها له والبرنامج تاع رباعيا اللي درناه عن طريق الورشات وعن طريق موائد المستديرة، يكون بداية من 25 إلى 28 يناير في قصر المؤتمرات عبد اللطيف رحال تحت الرعاية السامية تاع رئاسة الجمهورية. هذا البرنامج أنا دايريناه ماهوش برنامج نقطة النظام هنا من أجل العرض فقط ومن أجل الندوات، صحيح برنامج ثري ورشات كبيرة، في حتى مسابقة دولية للبروفيسور مالك بن نبي سميناها مسابقة مالك بن نبي الدولية لأحسن ملف مؤسسة متوسطة مبدعة، يشارك فيه الجزائريين كما يشارك فيه الأجانب إخواننا في اليمن أو في مصر أو في العراق أو في تركيا أو في أوروبا أو في المغرب أو في تونس. هذه مسابقات دولية وستفتتح بافتتاح الملتقى، وسيتم استقبال هذه المشاريع في هذه المسابقة خلال أيام الملتقى، وإعلان الفائزين سيكون في أفريل على كل حال في
لقاء مهم ثاني دولي نكونوا حاضرين فيه هؤلاء الناس. نعم. الهدف الأساسي والجوهري قلت عندنا دي بروبوزيسيون اقتراحات عمليه ملموسه ودينا بها على كل حال في 2016 و 2017 لما نظمنا الطبعه الاولى تاع الملتقى الدولي للتصميم التكنولوجي، وقلنا باللي ما فيش حل للخارطه الاقتصاديه عموما وما فيش حل لشبكه المقاوله الحقيقيه وما فيش حل لفتح المؤسسات الحقيقيه والمنتوج الجزائري بالنهايه عبر أجهزة دعم المؤسسات أو التشغيل أو حتى شبكة البنوك أو المؤسسات المالية إذا لم تأخذ بعين الاعتبار المنتوج العلمي كمشروع بحث علمي تطبيقي أو كاختراع أو كعصامية واضحة. إذا تم الاهتمام بهذه القضية، والاهتمام هنا يقتضي جلوس ذوي التخصص من المتخصصين والخبراء و la prise en charge directement, pas financièrement entre parenthèses, il y a beaucoup de choses à dire là, tu as la présidence de République en personne, le gouvernement lui-même en personne. هذه قلتها في 20 جوان في مقابلة تلفزيون أيضا في تلفزيون واحد آخر. قلت أولا نشكر رئاسة الجمهورية على المبادرة تاع فتح الوكالة الوطنية للإبداع. وإن شاء الله نسأل الله الشفاء للرئيس، ونتمنى هذه الوكالة النور في أقرب وقت. لكن نطالب أطنك بريفي قطاع خاص أنه يخرج في مشروع سيلوفون نسميه مارشال، نسميه مالك بن نبي، نسميه أي تسمية ليسونسيال لابد كامل الناس ذوي التخصص. القطاع العلمي، القطاع المالي أو القطاع الاقتصادي عموما في القطاع الخاص، والقطاع المقرر اللي هي رئاسة الجمهورية والحكومة بما فيها وزراء اللي عندهم علاقة مباشرة مع القضية. لابد من جلسة، مش غير ورشات، مش غير لقاءات، جلسة تقرير لفتح المؤسسات مباشرة على أساس البحث العلمي والاختراع والعصاميات. جيد. سيد مصطفى رحماني، دائما ما نقول أو يقول المتابعون والمختصون إن هناك هو ما بين البحث العلمي وما بين المؤسسة الاقتصادية. الآن حتى نزيل هذه الهوة عمليا ميدانيا ما الذي يجب فعله؟ ربما هذا هو المحور الأساسي سي مصطفى. هذا السؤال اللي ننتظر فيه. نعم. وهذا هو لب البرنامج الفعلي لفتح المؤسسة المبدعة التي جاءت به إينوفليس مع الشركاء تاعها. بين قوسين لسنا البديل الوحيد في هذا الميدان. نعم. نحن إضافة في الجامعة الصناعية توجد، نحن إضافة في السوق. نعم. أول قطاع خاص، أول شركة خاصة تقوم بالمرافقة تاع فتح المؤسسة في 6 أشهر. خرجنا من دليل ميداني ان جيد براتيك اللي نبداو فيه مع صاحب البحث العلمي او المخترع او العصامي او اي انسان عنده فكره تاع مؤسسه، لكن هذه المؤسسه نعيطوا لها مبدعه معناتها انوفونت راح تتطور اون انترن كوم اون اكسترن في البرودوي كوم في tous les services de l'entreprise باسكو رانا باغيين نوصلوا معاها الى الوطني او الى الدولي معناتها الاسواق الخارجيه. اذا عمليا كما قلت انت بالبابلومون البروغرام اللي جبناه على كل حال ورايحين ندير عليه شخصيا دوره جهويه ابارتيغ دو 2 ديسمبر. اول ندوه جهويه تكون في قسنطينه، ثم الشرق غرب تيزي وزو اي في الصحراء. رايحين نشرح هذا الدليل الميداني والخطوات العمليه والعقد التجاري والقانوني اللي غادي يديره لو بورتور دو بروجي مع إينوفليس باش لو 6 موا يفتح المؤسسه المبدعه مهما يكون ثمن الكلفه الاجماليه تاعها. بمعنى ان برنامج تجاري راح وعلمي وحتى تطبيقات في الويب، حتى الفكره تاع المخترع اللي رايحين ندونوها ونصموها ونديروها سون دو اون طونك جيد براتيك وننشروه في السوق ونبيعوه والمداخيل يحصل عليها هو. والهدف منها باش نعرفوا بالاختراع تاعو اولا
أو المشروع العلمي أو العصامية. ثانيا نوجدوا له ريزو دو كوميونيكاسيون، شبكة علاقات غادي يتعامل بها باسم هذا المشروع تاعو تاع المؤسسة. نعم. ثالثا نوجدوا له لي بريمي بارتنير، لي بريمي مارشي تاعو قبل كاع ما يحل المؤسسة. عنده ثاني اتصالات مع دي زونتربريز، عنده ثاني عمليات في الويب، عنده ندوات شهرية يديرها باسم هذا العقد في المنطقة وين ما راه. وهذه الندوه الهدف تاعها نوجدوا ان فري كابيتان دونتربريز، ان فري شيف دونتربريز، بحيث لو وجد السيمينار من الصفر الى النتائج النهائيه. نعم. بمعنى راه بدا يدخل في السوق، وكانه تكوين ليه، تكوين مباشر. نعم. ماهوش تكوين اكاديمي. نعم. وهنا افتح قوس ونوجه رساله ودعوه ايضا لي زانكوباتور بريفي باغ اكزومبل راهم يديروا لاكومبانيمون ولا بيبليك كيما لا بي تي سا ديبون. إنو بليس تقول مرحبا بكم، احنا ماناش هنا باش نديروا غير لانكوباسيون، احنا رانا في اون اوبيراسيون تاع لا كرياسيون اوفيسيال تاع لونتربريز افيك ان نوفو ميكانيزم d'accompagnement et de financement surtout. Quand on donne un plan d'action برنامج تجاري باش هذا الشاب ولا الكاهل صاحب بحث علمي او مخترع او صاحب مؤسسه مبدعه بمعنى عصامي او ديبار، هذا عنده برنامج راح يخدم فيه، يدخل ويتكون في 5 أشهر. نعم. لو 5 موا راح نجيبوا ثاني الآلية الثانية اللي غادي نقترحوا له كونفونسيون كادر، معاهدة إطار بينه وبين شركة نقترحوها احنا، وحنا نديروا لو باريناج بين هذه الشركة وبين هذا البورتور دو بروجي باش تدخل إما أكسيونار في لي ستاتيو تاع لونتربريز ولا إما مستثمرة بعد لا كرياسيون تاع لي ستاتيو، هذه يدخل فيها ويقررها صاحب المشروع لوي-ميم. وهنا نتكلم على المشاريع ذات المنتوجات في المستقبل المبدعه، يعني نتكلم على الالكترونيات، لي ميكرو بروسيسور، نتكلم على لي زاسبيراتور ارتيفيسيال، اني نتكلم على مخترعين، كل رانا تسجيلات بزاف تاع مخترعين في كامل التخصصات التكنولوجيه والطبيه والفلاحيه وحتى في الفضاء. لا تدعوا أي مختص ولا أي مقاول ولا أي قطاع خاص ولا أي وزير ولا أي مقرر في هذا البلد أن يبقى مكتوف الأيدي. صحيح العملية صعبة، صحيح العملية مش ممكن لا يستسيغها القطاع الخاص au départ، لكن سامحني وهذه رسالة ثانية للقطاع الخاص، ça vaut le coup de tenter et c'est quand on a tout essayé qu'on n'a pas le droit d'abandonner. جيد، لكن هناك قضية سيد مصطفى رحمن. نعم. وهي قضية التصديق على هذه المشاريع أو لومولوغاسيون. هنا عندنا مشكل في الجزائر، ما عندناش هيئات نعم. رسمية معترف بها دوليا لتعطي التصديق لهذه المنتجات، خاصة في الإلكترونيات. ما دام كنت تتحدث عن الإلكترونيات الآن، هل وجدتم الحل لهذا المشكل إن صح التعبير سي رحمن؟ نحن اجتهدنا، السؤال على كل حال ذكي في القمة. احنا اجتهدنا عمليا وقانونيا فيما يخص المؤسسة تاعنا او ما يخص الملتقى العالمي. هذا الملتقى العالمي، اسمح لي سي مصطفى رحمن حتى تجيبني على هذا السؤال بعد قليل. لدينا الان الزميل راوي. نعود الى البلاطو وحديثنا مع السيد مصطفى رحماني مدير عام مؤسسة إينوف بلوس. رحماني، كنا توقفنا في قضية التصديق على هذه المنتجات وهذه الاختراعات سيد. نعم، قلت سؤال ذكي وفي القمة. على كل حال احنا لما اتصل بنا كوكبة من المخترعين وأشكرهم من هذا البلاطو، نعم. جزائريين وأجنبيين، وهم في كامل القطاعات العلمية. على كل حال كانت عندنا الإشكالية بما أن كاين مخترعين مازال ما ترسمش الاختراع تاعه، ومازال ما هيئات المختصة ما تعطاش تفويض بلي هاسكو اختراع ولا مش اختراع. نعم. وإن كان احنا في بداية الأمر القضية لا تهمنا احنا بما يخص أنه اختراع مرسم أو مش مرسم، لأنه عندنا من بعد آليات كيفاش نضبط هل هذا المنتوج مبدع أو مش مبدع عن طريق الكوميتي ولا لا ديريكسيون ديتود تاع لي بروجي. نعم. باسكو الهدف منها هو فتح المؤسسة بمنتج مبدع. لكن فكرنا واتصلنا وداروا لنا اقتراحات. على كل حال اتصلنا مع سي بالمهدي لينابي، اتصلنا مع قطاع خاص ايضا سي اميار بيرو دو ديتود اي دو بريفي. على كل حال وراه شريك معنا، سما درنا معاهدات
ورسمنا القضية وقلنا أي مشارك في الملتقى العالمي للتصنيع العلمي والتكنولوجي معنا، نعم. وخاصة راح يدخل في البرنامج تاع فتح المؤسسة المبدعة في 6 أشهر، تتدخل إينوف بليس وتتطوع، وإن كان هذا استثمار في كل حال ماهوش جراتوي. احنا من عند إينوف بليس نعم. نفقات تسجيل براءات الاختراع تحملت المسؤوليه تاعها شركه إينوف بليس. جيد، لكن سي مصطفى رحماني حتى نوضح الصوره، لكن لابد هناك شق اخر اذا سمحت باش يدير براءة الاختراع. نعم، هناك شق آخر في هذا الموضوع، ليس فقط الحصول على براءة الاختراع، وإنما هناك بعض المنتجات وبعض الاختراعات. مثلا ما شاهدناه في جائحة كوفيد-19، العديد من الشباب اخترعوا هذا أجهزة التنفس، لكن ما لقاوش الهيئة الرسمية اللي تعطي لهم يعني التفويض الرسمي باستعمال هذا الاختراعات. ما عندناش يعني هيئة رسمية صحية، لأنه الأمر يتعلق بكائن بشري تعطي له يتنفس. شكون يعطيك التفويض؟ شكون يعطيك الضوء الأخضر باستعمال هذه الآلة سيدي؟ صح. لا، هي على كل حال السؤال هذا راه مركب من سؤالين. نعم. هو سؤال واحد. أنا لو فات كي تعطيني لو بريفي دانفونسيون تاع هذا باغ اكزومبل ريسبيراتور ارتيفيسيال. نعم. كي تعطيني براءة الاختراع تاع هذه الآلة. نعم. خاصة في قضية تاع أرواح بشرية. نعم. انا في ليتيود تاعنا ودي يجاوبوك عليها اصحاب التخصص تاع لي كابيني بريفي ولا لينابي ولا وزاره الصناعه اون بيرسون. لو فات داروا لك ليتيود وشافوا لو بريفي قطاع هذا او الجانب هذا الصحي كما ابلي سا لي كونديسيون بور ديليفري هاد لا ريغلومونطاسيون ولا هاد لاغريمون vont suivre directement la réglementation en vigueur. La réglementation هنا راهي واضحه، وهذه حتكون ثاني في لو بروفي، باسكو لو بروفي هذا الوثيقه هذه علاش عطاوك بروفي؟ سي باسكو راهم رشحوك باللي هذا بروفي ممكن يروح مؤسسات، ممكن تبيعه، ممكن يروح في شراكات، بمعنى راهو قابل قانونيا وعلميا، وحتى المنتج تاعو من بعد البروسيسيوس الميكانيزم باش يروح يتسوق في المارشي. هنا نلقاو الاجهزه الرسميه معناتها القانونيه الاداريه، بالك وزاره الصحه باغ اكزومبل ولا لا ديريكسيون دو سونتي لا ولايه ولا سا ديبون، هنا راهي مطالبه باه تشوف ان بروفي، وهذاك لو بروفي اللي مدو باغ اكزومبل مداتو لي نابي معناتها وزاره الصناعه. وزاره الصناعه الا كان مدت ان بروفي بور تسمى اوتوماتيكمون غادي تاخذ بعين الاعتبار l'impact social, médical, dans tous les paramètres de l'environnement تاع هذا لو برودوي ولا تاع لونتربريز كي بغات تكري. جيد سيد مصطفى، والله اعلم مانيش عارف لكن وصلت الفكره. الرسالة وصلت. شكرا جزيلا لكم سيد مصطفى رحماني مدير عام مؤسسة إينوف بليس، شكرا جزيلا لك على الحضور وعلى هذه الإفاضة مباشرة. واشكركم بدوري. شكرا جزيلا لكم سيد. مباشرة إلى موجز 9.